السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ معكم قناه وصفات شهوات ام ريتاج. اليوم بغيت نجيب لكم واحد الوصفه ديال البرد، حيت كما كتعرفوا دابا راه الجو بارد شويه وضربني البرد، وهاد الوصفه هذه نصحتني بها الام ديالي، الميمه ديالي هي اللي نصحتني بها، وانا دابا غادي نوريها لكم قدامكم وغادي نستعملها حيت زوينه بزاف للبرد. وكيف ما كتعرفوا كيف ما كتشوفوا انتم المكونات قدامكم، القرنفل راه منظف للصدر. هاد الوصفه زوينه بزاف، يقدروا ياخذوها الكبار والصغار، زوينه للبرد بزاف، يعني ما غتحتاجي لا السيروات لا هذاك الدويات كاملين ما غاديش تحتاجيهم. واصلا داك السيروات راه غير مهدئين، يعني راه ما كيعالجوش لك الكحبه، ما كيعالجوش لك الصدر ديالك، كتبقى على مده الكحبه كتشتفك وكتطول. لا، هما دير لها شي حاجه طبيعيه ناتور بواحد المكونات زوينين بزاف. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا عندنا زيت الزيتون، يعني زيت العود يكون حر ضروري البنات، وعندنا يعني كميه نص كاس ولا حساب، يعني هاد الوصفه من الاحسن تجدد، يعني الا درتي هاد الكميه هذه تقدر ديريك واحد الاسبوع ولا 10 ايام، يعني من الاحسن تجدد، كل ما تجدد مزيان. غادي نحتاجو دابا هي غير نصف كاس ديال زيت الزيتون، وغنحتاجو القرنفل كيف ما كتشوفوا هذا القرنفل، الكميه غير 2 رشاق كبار، والثوم، يعني الثومه تكون حمراء ديال الدواء. شوفوا غنحتاجو غير 5 فصوص ديال الثوم، وفي الاخر غادي نحتاجو العسل الحر، العسل يكون حر البنات، يعني ديال الدواء، الا ما كانش حر يعني راه ما غادي ينفعك بحتى شي حاجه. هادو هما المكونات، وكيف ما كتشوفوا هما اصلا كلهم معروفين زوينين مخيرين. هاد الوصفه هذه البنات راها كتنظف الصدر، يعني ما غتخلي لكم فيه لا كحبه لا قرجوطه تحرقكم لا حتى شي حاجه. هاد الوصفه البنات والله العظيم الا قالتها ليا الميمه ديالي الله يخليها ليا، كنتمنى انها كيف ما نفعتني انا غتنفعكم نتوما. وما جيت نجربها حيت اصلا ما عمرني ما شفتها كاينه في اليوتيوب ولا مديرها شي وحده، وانا مجرباها ونفعتني ونفعت الاخت ديالي اللي كانت صافي وصلت للمرحله ديال الحساسيه ولات كتوقف، ولات قسما بالله الا كنديوها للسبيطار كدير الاكسجين وكل شيء. والماما صوبت ليها هاد الوصفه، كنتمنى انكم اللي شاف هاد الوصفه يستعملها غير باش يترحم لي على ميمتي، باش يحفظها ليا ويطول ليها عمرها. يعني انا هاد الوصفه هذه جيت نشاركها معكم حيت زوينه بزاف وبغيتها تنفعكم كيف ما نفعتني. هانتوما البنات دابا غادي نبداو الوصفه، نوريها لكم كيفاش الطريقه ديالها. هانتوما البنات انا رجعت معكم دابا باش نوريكم الطريقه ديال الوصفه. انا دابا حطيت هنايا كيف ما كتشوفوا 2 كيسان ديال الماء ديال هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا راني زدت هنا 2 كيسان ديال الماء عادي ديال روبيني، وكيسان عبار كاس عنبه. المهم البنات غادي نبداو على بركه الله، وغادي ناخذوا اول حاجه هو القرنفل. غناخذوا كيف ما قلت لكم البنات 2 معالق كبار ديال القرنفل بكل شيء ليه، يعني ما تحيدي داك النباته الفوقانيه حتى شي حاجه. وغادي تزيدي عليه 2 كيسان ديال الماء. بسم الله. هانتوما البنات غادي ديروا هذا فوق النار، يعني خاصو يغلى مزيان حتى يتبدل اللون ديال الماء. صافي البنات فهمتوا؟ كنتمنى تتبعوا هذه الوصفه كيف ما هي حيت زوينه بزاف، غادا تستغنيكم على جميع الدويات ديال البرد، وغادي نجربوها، انا متاكده غادي نجربوها وغادي تشكروني عليها. كنتمنى انها تنفعكم كيف ما نفعتني. غنديروا هذه الوصفه دابا، غنديروا هاد الكاسرونه فوق البوطه، وغادي يغلى كيف ما قلت لكم هاد القرنفل مزيان حتى كيتبدل اللون ديالو، ونرجع معكم. هانتوما البنات مني غلا ليا القرنفل راني خليته حتى غلا مزيان. هانتوما كيف ما كتشوفوا اللون ديالو ولا قهوي بزاف، يعني اللون ديالو تبدل، والقرنفل يعني طلق في هذاك الماء. من البنات دابا سالينا القرنفل، راني خليته كيف ما قلت لكم 2 عويشقات كبار ديال القرنفل، خليتهم غلاو في 2 كيسان ديال الماء عنبه.
مني يغلى ويتبدل اللون ديالو غادا نضيف ليهم الثوم، يعني الثومه غنضيف ليهم على حساب اللي بغيتو البنات. انا هنايا كانوا عندي 5 الفصوص، غنقسمهم غير على جوج ونلوحهم باش مني يكونوا يغلاو يطلقوا لينا المفعول ديالهم بالزربه. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا غنقسم الثوم على جوج يعني نصفين، وغادا نردهم يغلاو. ولكن البنات خاصكم تنقصوا البوطه حيت هادشي المفعول ديالو مجهد بزاف، ما بغيناش يدير لينا المفعول ديالو. ومن بعد البنات غادي نزيدو عويشقه ديال العسل كيف ما كتشوفوا البنات. هانتوما انا لاحظتوا البنات راه صوتي ضاربني شويه البرد، داكشي علاش استعملت هاد الوصفه. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا من بعد ما ضفت الثوم على هادوك جوج عويشقات ديال القرنفل غادا نضيفوا دابا عويشقه ديال العسل. وكيف ما قلت لكم البنات العسل يكون حر، ومن بعد غادي نردوها لفوق النار يعني غير تغلى شويه، ولكن البنات نقصوا عليها حيت دابا هاد هانتوما البنات من بعد ما القرنفل غلى مزيان وزدنا عليه الثوم والعسل الحر غادا نضيفو دابا. هانتوما البنات من بعد ما ضفنا الثومه كيف ما قلت لكم والعسل العويشقه ديال العسل الحر على هاد القرنفل من يغلى مزيان غادا نضيفو نص كاس ديال زيت العود او زيت الزيتون. هانتوما البنات شوفوا زيت الزيتون يعني خصو يكون حر، هادشي كله خصو البنات يكون حر. غنضيفو ليه نص كاس ديال زيت الزيتون، ومن بعد غادا نردهم يعني هادشي خصو يتماسك فوق البوطه. ولكن البنات ما تجهدوش عليه النار، خليو النار مهيله حيت زيت الزيتون او زيت العود ما خصوش يتحرق، وغير بشويه حتى الثومه ما خصهاش طيب مزيان. يعني اللي كان خصو يطيب هو القرنفل، طاب مزيان وطلق لينا الماء ديالو. كيف ما كتشوفوا الماء راه ولا قهوي. صافي البنات هذه هي الوصفه، كنتمنى انها تعجبكم وبانكم تجربوها حيت غتنفعكم بزاف كيف ما نفعتني. غنردوها دابا فوق النار مهيله بما تجانس هذا الخليط ونرجعوا لكم. هانتوما البنات انا رجعت معكم الوصفه ديال البرد الفعاله لعلاج السعال البرد تنظيف الصدر. كيف ما درنا البنات الوصفات كاملين هانتوما كتشوفوا القرنفل الثومه عويشقه ديال العسل ونص كاس ديال زيت العود. دابا البنات ملي كملناها غادي نديرها انا غنديرها في هذا الكاس هذا، وانتما غديروها في قريعه وغتسدوا ليها. وبالنسبه انا ما بغيتش نصفيها حيت خاصها تبقى بعض المكونات باش تبقى تطلق الثومه وتبقى القرنفل بقى يطلق، يعني من الاحسن بلا ما تصفيوها. هانتوما البنات غادي نكبها دابا في هذا الكويس هذا. هانتوما البنات راني كفيتو كامل كيف ما قلت لكم ما تصفيوش، خليوه بكلشي ليه باش يبقى يطلق. وانتوما ضروري غديروه في قرعه وديروه في الثلاجه وتخليوه تقريبا مده اسبوع وعاودوا جدوه باش يبقى مزيان. وهذا البنات راه مخير البرد وكيدير المناعه، والوليدات الصغار بالنسبه للوليدات الصغار كما غير عويشقه صغيره. بالنسبه للكبار يعني ياخذوه في الماء من وراء الغداء، ياخذوا عويشقه كبيره من وراء العشاء من وراء الفطور. يعني ثلاث المرات ما كاين حتى شي ما فيه حتى شي ضرر، ما تخافوا منه حتى شي حاجه. وكنتمنى البنات بانكم تجربوه، راه كينقي الصدر وكيدير المناعه وكيخلي الصدر ديالك كتنفس مزيان. وحتى بالنسبه لصحاب الحساسيه راه مجرب البنات وراه مخير. كنتمنى انكم تجربوه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.